في قرماسة. في قرماسة، بعيد على الطوين 20 كيلومتر. تشوفوا ال vue كيفاش يعمل كيف. واليوم احنا في restaurant دار قرماسة. دار قرماسة، هذا restaurant مش موجود في حتى guide، في حتى كتاب لحد الان. تجي العباد خاطر de bouche à l'oreille، هيك ولا؟ oui. وشو الخاصية نتاع ال restaurant؟ خاصية كل bio، كل اللحم هنا نتاع الجهة نتاع المرعى ولا tout ce qui est cuisine traditionnelle locale. Les menus نتاعنا c'est pas touristique. c'est pas touristique. c'est pas touristique. ما يجوكوش ال groupes ولا جو؟ يجونا ال groupات اللي يحبوا ياكلوا حاجة نتاع الجهه. معناها gastronomie berbère. تطاوين. تطاوين، تطاوين. شو احنا كلينا توا؟ القله. القله. في القله، اي. ولا شو اخر ثم؟ القلة، وعندنا نعملوا في المسفوف، نعملوا عدوش كامل بالمسفوف في الكوشة عربي، ونخدموا تحت الارض، فهمتني؟ تحت الارض à l'ancienne، على طريقه البربريه. déjà احنا تو تحت قرية بربريه، شو اسمها هذه؟ هذه دار قرماسه، هذه قرماسه الاصليه. هذه القديمه هي. كلهم هبطوا لوطه. كلها تو هيك abandonnée، ما في حد. abandonnée. وهذيك جامع ولا؟ جامع، هذا جامع، لا لا، جامع. مش رقود السبعة. لا لا، رقود السبعة في شنني يعني. شنني. والله شيء كيف الهواء وال calme، كل شيء. و vue panoramique هذا ما شاء الله. vue panoramique حلوة برشا. وتو ينجم مثلا واحد مثلا يجي كيفاش يعرف بلاصة، كيفاش يجي من التطاوين، ما عندوش كرهبة، باش يعمل؟ ما عندوش كرهبة، فما النقل الريفي. النقل الريفي. النقل الريفي، transport. Transport. Commun يا اخي، دينار و500 يجي يفطر ويعمل دوره ويحوس ويشيخ. وكيفاش جاتك الفكرة انت هكا في هكا تو بلاصة كما تو بلاصة طايره على الاخر، الفكرة كيفاش؟ فكرة والله قديمة، فكرة هي ما موجودة تو، القرى الجبلية كلها يزوروا فيها الناس، حتى مالي هي تو هذه كلهم يسكنوا في تونس، كي يرجعوا يجوا معناها، ومنظر مريح، وانا ولد domaine، فهمني؟ الناس بعدت على ال confort ياسر، ما هاك ال confort في الواحد. في ال paysage traditionnel، كل شيء على سير ترى. وهذه تو هذا مشروع خاص من غير تمويل ما عند الحكومة ولا حتى شيء؟ هذا بنيته الدولة وعملته لازمه. اه فهمت. بنيته الدولة ما اما مبادرة به. اي. بدات تحرك تدير شوية بس شوية ولا؟ ان شاء الله تركح البلاد، لاباس لاباس، واحنا تو مركزين على ال tourisme interne. توا هذه دار قرماسه في تحت ال village القديم تاع قرماسه وفي قرماسه 10 15 كيلو على التطاوين. كيلومتر. كيلومتر تاع التطاوين، معناها شيء يعمل كيف، وخاصة الماكلة، انا نروح كليت ماكلة spéciale على الاخر. ديالي ديري كلها. ومرحبا بكم الناس الكل. مرحبا بكم.